البق الفرنسي يجد طريقه إلى المغرب. طوارئ صحية في ميناء طنجة. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. أعلنت إدارة ميناء طنجة المغربي تفعيل حالة الطوارئ الصحية والبيئية عقب الاشتباه في وجود حشرات البق على متن باخرة مسافرين وصلت من ميناء مارسيليا الفرنسي. ونقل موقع إسبريس المغربي عن مصادر أن عملية المراقبة الصحية الاستباقية في الميناء كشفت رصد حشرة البق على متن هذه الباخرة، مما استدعى تفعيل بروتوكول صحي صارم. يقتضي البروتوكول القيام بعمليات تعقيم وتنظيف شاملة ودقيقة لجميع مكونات هذه الباخرة وحمولتها قبل الشروع في عملية استقبال العربات والمسافرين القادمين على متنها. وأدى انتشار بق الفراش إلى بروز نقاش سياسي متصاعد في فرنسا بعد أن دعت بلدية باريس إلى التصدي لغزو هذه الحشرات قبل انطلاقة دورة الألعاب الأولمبية التي تحتضنها المدينة العام المقبل، فيما استدعى وزير النقل مشغلي القطارات والحافلات لمنع تكاثرها في وسائل النقل العام. وتسببت صور ومقاطع فيديو نشرها عدد من المسافرين لما يبدو أنها حشرات بق منتشرة في المترو والحافلات المحلية في باريس، وأيضا على متن القطارات عالية السرعة بين المدن وبمطار شارل ديغول، موجة من الذعر والإشمئزاز في جميع أنحاء البلاد حسب ما نقلته صحيفة غارديان وصحف فرنسية محلية. ودعت بلدية باريس الخميس الحكومة إلى وضع خطة لمكافحة بق الفراش بعد أن لاحظت عودة كبيرة لهذا النوع الطفيلي. وأوضحت في رسالة موجهة إلى رئيس الوزراء: يعد بق الفراش مشكلة صحية عامة، يجب على الدولة أن تضع خطة عمل تتناسب مع هذه الآفة، بينما تستعد فرنسا بأكملها لاستضافة الألعاب الأولمبية في عام 2024. وقال نائب عمدة باريس في تصريحات للتلفزيون الفرنسي: لا أحد في مأمن، يمكن التقاط هذه الحشرات من أي مكان وإدخالها إلى بيتك، ولا تكتشف ذلك إلا بعد أن تتكاثر وتنتشر. تابع أن سلطات العاصمة تلقت زيادة في طلبات المساعدة، كما تلقت الشركات الخاصة مستوى مرتفعا بشكل غير عادي من طلبات تعقيم المنازل في الأسابيع الأخيرة. وأضاف أنه على الحكومة أن تنسق العمل على كل مستوى من مستويات الدولة بأسرع ما يمكن وبأكبر قدر ممكن من الكفاءة. شكرا لكم على حسن الإصغاء والمتابعة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة مع تفعيل الجرس ليصلكم دائما الجديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء إن شاء الله في موعد قريب.